السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. نلقاكم هذا الفيديو صحة جيدة يا ربي. كي دايرين اخواتاتي مع الشتا والبرد؟ عندكم شي شتا؟ عندكم شي برد؟ الحمد لله برشت طاحت فيه الشتا تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيها لينا على قد النفع، اللهم لك الحمد والشكر لله. راه داكشي علاش اخواتاتي شحال هادي ما حطيت معكم شي la vidéo، راه الشتا والبرد ما كتخليكي ديري حتى شي حاجة. والحمد لله كيكون زوينة تبارك الله، الله يعطيها لينا على قد النفع يا ربي امين. هنا خواتاتي راه بديت معكم la vidéo من الصباح، نضت درت فطرت عادي اخواتاتي وداك الشيء كما شاركتو معكم عادي. هنا جيت اخواتاتي عجنت سبقت ليه خبز هي الاولى حيت ما صبحتش ليا الخبز. هنايا كندير هاد الطويجين نشاركو معاكم طريقتي، راه كلشي كيعرف دير الطاجين، غنقول لكم طريقتي وصافي. هنا كندير القرعة، اول حاجة تندير لها هي مليحة وتنخليها تدخل فيها واحد الملحة واحد شوية، عاد كنرجع نديرها على ما كنصب الطاجين. هنا كما شفتوا معايا سبقت خيزو هو الاول، علاش؟ حيتاش باش ما كتحرقش لينا البصله وفي نفس الوقت كيجي الطاجين لذيذ. اي طاجين كما بغى يكون فيه بالخضر ولا بالحوت ولا اي حاجة، ديروا هاد الطريقة هذه اللي كنشاركها معكم ديال خيزو هو الاول والبصله عاد هي من الفوق، راه ما كتحرقش لكم البصله. وخيزو تيتلاشد لكم الحريق كاع، كيشد لكم خيزو والبصله كتبقى معسله وفي نفس الوقت كيجي لذيذ صراحة. كما شفتوا معايا صافي تنقرد البصله دوائر، ما تنقردهاش هكذايا، ما كنشلضهاش، تنقردها دوائر وصافي. صراحة راه كتجي اخواتي واحد الطاجين لذيذ ومعسل صراحة. غنديرو انا بالقرعة وبالجلبانه غادي نديرو. هنا ديك القريعه صغيرة هنا غسلتها وصافي. هنا مشيت اخواتاتي نوجد معكم الشرموله، كندير شرموله في بوحديتها عاد كنمشي نديرها على الخضرة وعلى داك الشيء. هنا غندير شوية ديال الربيع ديال القزبر والثومه عندي مطحونين، راني غادي نحطهم في القناة الثانية. واحد الطريقة زوينة كتبقى ليا غير في الثلاجة شهر كامل، وانا عندي الربيع بحال هكا كنبغي نصب ساهله، يعني انا دغيا نصب الطاجين. هنا عندي عاوتاني المعدنوس حتى هو دايرة في ال congélateur، راه دابا كما قلت لكم راني دايرة الطريقة في القناة الثانية، دخلوا لي عندها الرابط دخل تشوف الطريقة، راه زوينة صراحة، كيبقى لا في ال congélateur ولا في الثلاجة كيبقى زوين وفي المذاق زوين وبطريقة زوينة. هنا درت شوية ديال الزيت، درت اخواتاتي العطريه عادي، يعني ما درتش الا الكمون والتحميره كما كتعرفوا الطاجين ديال الخضر ديال الدجاج ولا اللحم ما كيدارش فيه الكمون والتحميره الا الحوت. صافي هنا غندير شوية ديال الماء، غادي نخلط هذيك العطريه مزيان، درت المليحه درت كل شيء صافي، وغادي نمشي نبدا نستعمل في الطاجين ديالي، نبدا نستعملها في الطاجين ديالي. كتجي هكا لذيذة وكتجي زوينة، حسن ما ديروا العطريه بوحديتها وداك الشيء، لا هكذا بالطريقة زوينة خواتاتي كتجي. هنايا صافي راه كندير الطاجين هو الاول، درت ليه شوية عاد كنستف الخضرة، كنستف هذيك الساعات اللي كنتو اللي دايرين، ماشي اي حاجة درتوها ديروا بهذه الطريقة هذه كتجي زوينة. اما الربيع اخواتاتي الا كان عندكم موجود راه احسن حاجة، كتخليك دغيا تصوبي الطاجين ديالك وفي نفس الوقت ما كتضيعيش الوقت والروينه وداك الشيء. صافي عندك داك الشيء مقاد مصوب، هنايا كتجبدي وديري وصافي. هنايا صافي راه ما خداش مني الطاجين بزاف كاع باش درتو دغيا. هنا راه بديت معكم الروتين اخواتاتي من الصباح كما قلت لكم، عجنت رجعت الطاجين يطيب. هنا اليوم عندي الصاله، واخا صراحة الجو ماشي ديال التخمال وديال الهزان وديال المسيح، ولكن راه ما عندنا ما نديرو، دايرة واحد الجو خصني نطبقو معاكم ونشاركو معاكم هذاك الشيء. علاش اليوم عندي الصاله هزيتها، واخا ما هزيتهاش كاملة حيت الجو كما قلت لكم ماشي ديال الهزان وديال هذا، هزيت غير سدادر بحال هكا. وهذا هنايا كما كتشوفوا معايا ندير الجلبانه، درت ليها شوية ديال الماء نغسلها. حتى الجلبانه خواتاتي كنجيبها بحال دابا هادي مازال اصلا دابا الجلبانه غالية باش نديروها في ال congélateur ولا نصبروها ولا شي حاجة. هادي جبتها نقيتها ودرتها خواتاتي في جبانيه ودرتها في الثلاجة. ملي كنبغي نطيب الطاجين حتى نجبد القياس وتنغسل ندير نغسلها ونطيب الطاجين. يعني الوقت الا بغيتو يقدكم، ماشي عاد نوض انا نقي الجلبانه ونوض انا نقي هذا ونوض نقي الربيع، والربيع اصلا كيبقى الزوله درتيه في الثلاجة كيضيع دغيا، ماشي بحال الطريقة اللي قلت لكم. هنا راه انا كما قلت لكم كندير الجلبانه منقيه كلشي مقاد باش كتجيني نصيب دغيا. صافي هنايا راه شعلت عليه، جهدت ليه على ما يبدا يغلي، غيبدا يغلي ونقص ليه يطيب على خاطرو، على المهل على المهل، حيت راه كما قلت لكم راني راداه مع الصباح، حنا تخيلوا راه 9:30، راه كنت راداه كيطيب. صافي هنايا رجعت معكم اخواتاتي الصاله، غادي نهزها، غادي نحيد هذاك الشيء، غادي نحطو غير في ال séjour. صراحة غادي نوقفهم غير في ال séjour ونمسحهم، اللي غيتمسح يتمسح واللي غيتنفض يتنفض. غندوز نفصل السرجم، غندوز عليه حتى هو راه مغبر، مع جاي على الشارع وكان الجو هاد الايام الريح والعجاجه وهذا يعني تغبر. صافي هنا غادي، حيتاش من كتحليه كتكون فيه الغبرة وكتحليه تدخل لك هذيك الغبرة كاملة للصاله صراحة، يعني ماشي بحال كنقي واخا تحلية ماشي مشكل. صافي هنا راه حلات السرجم كتدخل الهواء، هنا كنهز دوك السدادر كاملين كنحيدهم. كما قلت لكم ما هزيتش كلشي، هزيت غير دوك من الفوق الفوق حيدتهم ومسحت تحت منهم الغبرة، لقيت الغبرة ولقيت بزاف ديال الغبرة وهذا من تحت منهم، تقولي منين جات هذاك الغبرة، ولكن اش خدير الحمد لله. هذاك الشيء علاش صافي مسحت هذاك الشيء بالشيتا صراحة، ما عنديش aspirateur، عاد باغا ان شاء الله ناخذها، الله يجيب لنا غير الرزق وصافي يا ربي امين. هنا كنقضي غير بهاد الشيتا وصافي، حتى هي راه كتقضي الغرض. هنا كما شفتوا رجعت كنسيق نغسل السرجم وكنحاول ما ندخلش الماء لهنا، حيت دخل ليا غيهبط ليا على الصالون، وحنا ما خصناش يهبط لينا على الصالون حيت ما هزيناش. صافي هنا كنحاول غير نمسح ونضرب الماء لهيها، نمسح ونضرب الماء لهيها. ايوا الحمد لله اللهم لك الحمد. هنا كنمسح السرجم عادي حتى هو مسحته، ضربت ليه واحد المسيحه خفيفة هكايا. صافي خواتاتي روتين عادي صراحة كتحفيز وصافي، هادشي اللي كاين. وهنا راه الوحدة لقاتني ساليت اخواتاتي، الوحدة والله لقاتني ساليت، مي ادنى الدور لقاتني ساليت، لا التخمال لا الغدا لا العجينة عجنه الا كل شيء لقاتني موجده. يعني سبقت العجينة خليتها كتخمر، سبقت الطاجين خليته كيطيب، ومن بعد رجعت للتخمال ديال الصالون. اما بيت نعاس وليدات وبيت نعاس ديالي راه عادي كنهز لهم الفراش كما قلت لكم، الا الصالون فقط اللي هزيته بحال هكا ونفضت بحال هكا وصافي. ما خداش مني بزاف ديال الوقت وما عيانيش وما هلكنيش في صحتي، يعني بحال هاد الطريقة هادي. سيروا اخواتاتي نظموا وقتكم بهاد الطريقة هادي، راه ما كاينش بحال النظام بحال هكا، يعني كل حاجة ديري لها نهار ديالها وديري لها الوقيته ديالها. راه كما قلت لكم انا هنا راه ساليت مع الوحدة، راه شحال بقى ليا ديال الوقت، راه انا مع الجو مغيم ما خرجت ما والو، مشيت غير شديت مانطا وتكيت نعست صراحة شوية، راسي ناضي حرقني نعست تأذن العصر وفقت. منين جاو الوليدات مع العصر كاسهم يتغداو، درنا واحد كويس ديال القهوة، درنا ال goûter انا ومول الدار، حنا كنا تغدينا بكري صافي. يعني الوقت كيبقى لك اختي، ارا ما ديري وارا ما تعتني براسك وارا ما تديها في راسك. انا كما شفتوا معايا صافي ساليت كنقد في المخدات صافي اخواتاتي. كما قلت لكم روتين عادي، وصراحة بحال هادشي هذا بسيط بحال هكا وكيبين الدار وتينقي الدار، شي غير بحال هادشي هكذا هزيتي ومسحتي وهذا، والله الا كتبان لك الدار نقية ماشي بحال ما كتكوني دايرة والو. شوفوا هنايا صافي راه ساليت قديت كلشي، السرجم غسلته حتى هوايا، هادشي اللي كاين اخواتاتي صافي. ساليتو هنايا السرجم حتى هو غسلته، كلشي تنقى الحمد لله، وباقي الوقت عندي. داكشي علاش كنقول لكم الفياق بكري بالذهب مشري، وكنقول لكم قادوا الاشغال ديالكم، الوقت ديالكم ديال كل حاجة تكون عندي في نهارها بوقت مقاد وبال programme ديالها مقاد. راه هنا كما كتشوفوا الجو على برا ماشي صافي، ولكن الجو ماشي هو هذاك. هنا الطاجين صافي كنقص عليه، راه بدا كيغلي كنقص عليه. هنا الخبز ها هي خواتاتي خمرت، ملي ساليت الصاله رجعت للخبز لقيتها خمرت، الطويجين نقصت عليه كيطيب على خاطرو، الخبز راني شعلت عليها كطيب كما كتشوفوا معايا. راه كنشارك معكم هذاك الشيء عادي خواتاتي بلا زواق بلا حتى شي حاجة والله العظيم. هنا راه درت خبيزات، هنا كما كتشوفوا معايا الكوزينة مجموعة، الخبز راني كنخبز، الطاجين راه كيطيب على خاطرو، مي غنسالي شغالي غنلقى الطاجين طاب. يعني ديما سبقوا الغدا والعجينه هما الاولين صافي. هنا رجعت كنشر اخواتاتي شي حويجات وكنجمع شي حويجات كانوا منشورين لقيتهم ناشفين، اصلا كنخرجوا من الماكينة ناشفين، كنخرجوا من الماكينة ناشفين صافي. هنا راه كنخبز وكنشر. هادشي اللي كاين اخواتاتي. يعني كنشارك معكم نهاري عادي، وكيفاش كنقضي الاشغال ديالي باش كيقدني الوقت راسي ولوليداتي، ونقدر نخرج ونقدر نعس، نقدر اي حاجة بغيتها مرتاحة فيها نديرها. هنا رجعت اخواتاتي كنسيق ملي خبزت وساليت خبزت باش ما كتبقاش ليا ديك فراسل الخبز ديال الدقاقه طيح ليا في الدار ونزطم وندخلها. ساليت بالخبيز دغيا، خبزت دغيا مع عندي هذا الفران دغيا كنخبز فيه ديال الغاز، عندي ديال الضو وما كنبغيش ندير فيه حيتاش معطل بزاف كيتعطل ليا، ما عرفت مالو هذاك كندير فيه هكذا غير الدجاج محمر ولا الحوت ولا هكذا نطيب فيه وصافي، هذاك ديال الضو. اما الخبز كيتعطل ليا بزاف، فهذا علاش كنخبز في هذا ديال الغاز دغيا تنخبز في 5 دقائق تنكون خبزت وساليت مع مسخون دغيا كيطيب الخبز. هنايا خواتاتي صافي رجعت كنسيق كما قلت لكم ال séjour وكوزينه عزكم الله، الحمام حتى هو سيقته. المهم شاركت معكم بعض اللقطات وصافي، ما شاركتش معكم كل شيء، ولكن راه هنا الوحدة لقاتني ساليت الشقة وصافي كنتغداو انا ومول الدار، حتى الدراري كيخرجوا حتى العصر صافي. هنايا راه كما كتشوفوا معايا راه كنضرب بالشيته هي اللوبه الاولى، وكنولي نعاود بالكراطه، وكنولي نعاود بالجفاف كنشف باش الماء ما يبقاش، ومع السراجم محلولين دغيا كضرب الهواء دغيا كتنشف الدنيا صافي. هنا راني ساليت هنايا صافي، راه كنجفف صافي. هنا راه غادي نرد كل حاجة لبلاصتها، غادي نرد هاد salle à manger الصراحة دايرها هنايا في ال séjour، راه ان شاء الله باغا نبدل هاد ال séjour، هاد الشيء هذا باغا نخرجو la cour حيت la cour عندي نص فيه مغطي، باغا ندير فيه شي جليسه. دابا نشاركو معكم ان شاء الله خواتاتي، ونشارك معكم الافكار اللي غادي ندير ليه. وهاد الجليسه هذه هنا غادي ندير جليسه اخرى فين غادي نبقاو نجلسو، حيت دابا كنجلسو صراحة غير في الصاله، كنتفرجوا في الصاله، اما الماكلة كناكلو هنايا، ولكن الفراجه والجلاس كنجلسو في الصاله. داكشي علاش غادي نبدل هذيك البلايصه وغادي نقادها باش نبقاو نجلسو فيها. اي حاجة درتها دابا نشاركها معكم ان شاء الله صافي. هنا راني كنسيق، سيقت الكوزينة، خرجت على la cour حتى هو كنسيقو. هنا خواتاتي لو وصلتوا la vidéo حتى لهنا الله يجازيكم بخير، ما تنساونيش من ال like، وحيتاش كتنساو ليا les likes، كاينه المشاهدة ولكن les likes ما كاينش، و les likes هما اللي كيطلعوا القناة، يعني هما اللي كتوصل القناة للناس اخرين وبزاف ديال الحويجات. الله يجازيكم بخير، ما تنساوهاش ليا. وكما قلت لكم بارطاجيوها مع الاصدقاء مع العائلة ديالكم باش ان شاء الله القناة تكبر ونعطي المزيد ان شاء الله يا ربي. واي سؤال مرحبا بكم على الراس والعين، باي سؤال ديالكم باي حاجة ديالكم بغيتوها مرحبا بكم. واللي بغات تشوف القناة ديالي الاخرى اللي دايرها تدبير مصروف واقتصاد مع حفيظة، اللي بغات تشوفها تقولها ليا نخلي لها الرابط ديالها. انا صراحة يلاه درتها مازال ما مخلياش الرابط ديالها، داكشي علاش قلت شوية هذا ونخلي الرابط ديالها اللي بغات تشوفها. واغلبيه ديال الاخوات عندهم وكيشوفوها، راه بزاف ديال الحوايج حتى هما فيها، بزاف ديال النصائح فيها، بزاف ديال الوصفات غنحط فيها اللي غادي ينفعوكم حتى هما بطبيعة الحال. حتى حاجة ما غادي نحطها لكم ما غاديش تنفعكم. هنا صافي خواتاتي ساليت، هنا راني كنسيق كنخوي الماء، راه كاينه الغبرة، كاينه الرملة، حنا عندنا هنا الرملة ملي كطيح الشمس بحال الرملة كتطيح معاها صافي. هنايا راني كنسيق عادي، كما قلت لكم مرحبا بكم في القناة ديالي الثانية اللي بغاتها مرحبا بكم. حتى هي فيها بزاف ديال النصائح وبزاف ديال الحويجات اللي زوينين غادي ينفعوكم، وبزاف ديال الوصفات اللي هما زوينين غينفعوكم. هنا راه ساليت اخواتاتي صافي، كنت سيقت ساليت، هنا خبزت ساليت، الطاجين ديالي راه طاب، هنا غنوريه لكم. راه هنا كنت نسيت اخواتاتي مطيشه ما درتهاش وعاد رجعت درتها. ديروا مطيشه بهاد الطريقة هادي وديروا الحار حتى هو نسيت ما درتوش عاد درتو. مطيشه كنديرها بهاد الطريقة ما كنطحنهاش ونديرها، يعني كنديرها بهاديك الطريقة كتجي زوينة في الطاجين. هنا صافي كنوريكم الدار ساليت، يعني هادو راه خفيفة فيها، كنوريكم راه جففت جمعت كلشي صافي قديت كلشي الحمد لله. هنا راه كما قلت لكم الوحدة لقاتني ساليت. هنا راه غادي نتغدى صافي خواتاتي، ها هو الغديوه ديالي وجدت، اللهم ديما نعمه يا ربي وحفظها من الزوال. جا الطاجين معلك. هنا غيسالي خواتاتي la vidéo حتى الاخر، تهلاو ليا في راسكم، الى عجبكم la vidéo ما تنساونيش من ال like، وشكرا لكم بزاف على كل حاجة.